السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقاء جديد مع الأحبة الأطر الإدارية والتربوية. سعيد باللقاء معكم مرة ثانية في هذا الفيديو التبسيطي لبرنامج Camtasia Studio. من بعد ما شفتو l'installation de ce logiciel، اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا بواحد الطريقة مبسطة مختلف ce qu'on appelle les éléments ou bien l'environnement de ce logiciel ونتعرفوا عليه. donc من بعد ما كنديرو double clic على الايقونه ولا l'icône Camtasia، donc كتعطينا l'interface ديالو اللي هي هذه. donc هاد l'interface كما كتشوفوا غادي نحاولوا نجزئوها ثلاثة ديال les parties او ثلاثة ديال les zones. donc كاينه هاد المنطقة الاولى والمنطقة الثانية وهاد المنطقة الثالثه. donc انا حاولت انني نحط واحد projet réel باش نحاولوا نفهموا شنو هما les éléments اللي كنستعملو باش انني نصوب واحد الفيديو pédagogique. اذا المنطقة الاولى ولا la zone الاولى كتحتوي على القائمة اللي هي المنيو، اللي فيها ال file ولا ال fichier، اللي منها ممكن انني نصوب واحد ال projet جديد، نفتح projet déjà عندي او شي حاجة اللي déjà خدام عليها. ايضا من بعد ما كنسالي كندير l'enregistrement du projet. واحد النقطة اللي هي مهمة هو انني en parallèle مع الخدمة ديالي خصني نبقى نسجل ال projet، حيت يقدر ال PC ديالي يطفى، يقدر يوقع شي مشكل، donc ما نكونش ضعت في الخدمة كاملة. ايضا انطلاقا من هاد le menu ممكن انني ندير la production و le partage ديال le travail ديالي، ومن تما عاد كنعطي الخصائص الاخرى اللي غتشوفوها من بعد. ممكن ندير l'importation ديال les médias، d'autres contenus comme des images et vidéos، des morceaux de audio. Bien sûr، il y a d'autres choses. Donc le menu édition اللي منها copier، coller، donc des choses اللي très utiles. View، donc انطلاقا من هاد ال menu view، donc كاين le storyboard، يعني نبين اما storyboard اللي كما كتلاحظوا لتحت من درت عليها clic. انطلاقا من هنا، donc ال passage ما بين هاد الكابسول لهاد الكابسول كيعطيني هاد السهم. هاد السهم شنو كندير فيه؟ كندير فيه la transition او الانتقال. لاحظوا الا مشيت درت timeline كيعطيني هاد المنطقة اللي غادي نشرحها من بعد. الا مشيت درت ال clip bin، donc هي هاد المنطقة هادي، donc déjà elle est activée. ال librairie ولا la bibliothèque، هاد المنطقة هادي الا درت عليها clic هي هاد البلاصة هادي. donc لاحظوا الا درت clic، voilà، بحال درت clic هنايا، voilà. donc نرجعو لل timeline، donc déjà كاينه. نمشيو للقائمه play ولا pour arrêter، démarrer donc الفيديو ديالنا. les tools ولا les outils، الوسائل، donc l'enregistrement انطلاقا من الشاشة من ال screen او انطلاقا من ال PowerPoint. donc كاين مجموعة ديال الاشياء غادي نشوفوها. هذه بالنسبة للمنطقة الاولى. ايضا في المنطقة الاولى كاين record screen اللي كيعطيني جوج ديال الاختيارات، اما انطلاقا من الشاشة ولا انطلاقا من ال PowerPoint. donc غادي نعرفوا من بعد اننا ممكن ال logiciel ديالنا Camtasia نربطوه بال PowerPoint. donc ملي كندير record de screen، donc كيعطيني هاد l'option هادي اللي كتشوفوها هنايا، اللي déjà انا راني كنسجل بها. وانطلاقا من هاد المنطقة كيعطيني انني نتحكم في ال audio ونتحكم حتى في الكاميرا، نبينها ولا ما نبينهاش، وكنتحكم حتى في الشاشة، واش نخدم بال plein écran ولا نخدم بواحد l'écran اللي هي custom ولا optimisé. donc ملي كنرجع ولا بغيت مثلا ندير انطلاقا من ال PowerPoint، فملي كنرجع لل PowerPoint، لاحظ غادي ندير clic على ال PowerPoint. لاحظوا ان في ال PowerPoint من بعد ما كنديروا l'installation ديال Camtasia، فكي كتزاد ليا واحد الموني في ال PowerPoint اللي كتسمى complément. donc ندير مثلا cours جديد ولا ال cours déjà اللي كنت خدمت عليه في الحصة الاولى. donc لاحظوا ها هي complément هنايا. donc هاد complément لاحظوا فيها record او التسجيل، يعني كنسجل انطلاقا من ال PowerPoint، يعني نخدم الخدمة ديالي في ال PowerPoint وكنسجلها ب Camtasia انطلاقا من ال PowerPoint. وهنا كاين مجموعة الاعدادات. Donc نرجعوا l'environnement ديال Camtasia. Donc هنا كاين importer ال média، يعني كما قلنا هنايا في ال file ملي كنرجعوا ليها كنلقى importer média. Donc كاينه حتى هنايا. Donc باش كنسهلوا يعني la fluidité في ال logiciel. وكاينه produire and share او produire et partager اللي déjà ايضا كاينه في ال file. Donc ملي كندير produire، donc soit la production و ال partage وكنحطي واحد الخصائص، اما كندير لها ال partage directement في واحد screencast.com واحد le site، ولا directement اليوتيوب. Donc هذه فيما يخص المنطقة الاولى. بالنسبة للمنطقة الثانيه، لاحظوا انها كتعطيني la visualisation ديال الخدمة ديالي اللي راني خدام عليها. اما كندير ال visualisation الا بغيت ندير ال plein écran، لاحظوا voilà، sinon راه كنعزل هاد ال preview ديالي بوحدها. Donc لاحظ voilà، sinon كنردها attachée. Donc هذه بالنسبة للمنطقة الاولى اللي كما كتلاحظوا فيها des boutons de play، arrêter. Voilà، هذه بالنسبة للمنطقة الثانية، plutôt سمحوا لي، المنطقة الثانية. اذا المنطقة الثالثة اللي هي هذه واللي هي مهمة، اللي فيها ال timeline وفيها des boutons اللي هما très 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 utiles. Donc كاين ال clip bin اللي ملي كندير عليها clic هنا باش كيتبان ليا شنو هما les éléments اللي راني خدام عليهم. Donc مثلا انا خدام على فيديو اللي هو الارضية ديالي، مثلا ممكن نزيد des titres، ممكن نزيد des morceaux d'audio، ممكن نزيد d'autres vidéos اللي نخدم عليهم وندير لهم المونتاج attacher، نزيدهم ولا نحيدهم. ملي كنمشي librairie كتعطيني مجموعة ديال les fichiers اللي déjà Camtasia كتكون وجدتهم ليا، ممكن انا نضيف واحد اخرين. بالنسبة لل callout، يعني الا بغيت نزيد شي حاجة، انني بحال ملي كنخدمو يعني مثلا واحد المربع فيها واحد المعلومة اللي غادي نزيدها ولا اللي غنركز عليها. Zoom in يعني باش كندير la zoom. Donc هنا مثلا ملي كنركز على واحد الحاجة مهمة مثلا، فهنا في ال timeline فكتجي لعندي، يعني بحال كتكبر لعندي. لاحظوا انها هي كبرات في هاد المنطقة هذه. Donc انا غنردها كيف كانت. Voilà. بالنسبة لل audio، يعني pour ajouter des، voilà، ملي درت عليها clic donc كتغير في ال timeline وكتعطيني انني ندير la personnalisation ديال ال audio، نخفض الصوت، نزيد فيه، نحيد ال noise يعني ال bruit. Donc كاين مجموعة ديال الاعدادات. ايضا la transition او الانتقال، لاحظوا ملي درت clic هنايا بحال جيت لهاد ال vue ولا l'affichage وبركت على storyboard، يعني كتعطيني les transitions او الانتقال من morceau ل morceau بواحد الاختيار ديال واحد la transition. Donc لاحظ الا جريت هذه مثلا ودرتها هنا، فراه كتزاد ليا واحد la transition ما بين هاد ال morceau وهاد ال morceau. ايضا في more كاين مجموعة الاشياء، مثلا ال cursor effect، يعني كنخدم على ال curseur، يعني مثلا نردلو ندير له spotlight بحال هكا مثلا، ندير مثلا ring يعني كتبقى ت clignoter en rouge مثلا، ممكن هنا ring ت clignoter en bleu. Donc كاين مجموعة الاعدادات ممكن تكتشفوها من ديروا ال pratique ان شاء الله. ممكن انني ندير title يعني le titre، ممكن انني نسجل donc voice يعني نزيد واحد ال partie audio ديالي. Donc كندير start recording، donc كتسجل ليا، ملي كتسجل ليا كتزاد في هاد ال timeline. ممكن ايضا ندير نسجل بالكاميرا، donc record بالكاميرا ديالي. Donc الا كانت عندي الكاميرا في l'ordinateur فكنسجل donc في هذه المنطقة هذه، donc كنسجل une partie ديال الفيديو و je peux intégrer في la vidéo ديالي اللي غادي نخدم عليه. ايضا ممكن ندير ال cuisine، donc هذه مسالة مهمة جدا. Donc هذا ال cuisine يعني ممكن في الفيديو ندير لهم واحد ال quiz او ندير واحد بحال petit questionnaire de satisfaction par exemple. Donc في ال timeline كما كتشوفوا كاين ايضا مجموعة ديال الادوات اللي كتساعدني او كتساعد في المونتاج. كما كتشوفوا كاين الفيديو، donc هذه هي ال séquence ديال الفيديو. Donc وهاد ال séquence ديال الفيديو فراه متحكم فيها، ممكن نحيد donc بهذا ال curseur الصغير وهذا الخضر وهذا الاحمر. فالمنطقه مثلا هذه نجر هنا ونجر هنا، راه ممكن نحيدها، ندير la supprimer، ها هي كتحيد، يعني هنا كيدخل في المونتاج، نردها كيف كانت. بالنسبة لهنا les parties، يعني الا درت ال zoom فراه كيبان ليا. donc هادو كلهم sont des zooms اللي كنركز عليهم انا في الفيديو ديالي. الا زدت شي quiz كيتزاد لي، الا زدت شي audio حتى ايضا كيتزاد. مثلا ال audio الا بغيت نخدم عليه بوحدو، يعني بلا ما نخدم على الصوره، يعني نخدم غير على الصوت، فكندير عليه double clic، لاحظوا كينتقل ال audio بوحدو، يعني كنبقى نسمع غير ال audio. ممكن نقص منه، نزيد فيه. donc il y a plein de choses à faire avec ce logiciel. donc كل ما هبطنا لتحت، الا كانوا عندي d'autres tracks ولا d'autres audios فراه كيبانوا ليا في ال timeline. donc نتمنى يكون هذا الشرح المبسط فادكم وعطاكم واحد النظرة globale على المتابعة ديالكم، ونخليكم ان شاء الله باش تشوفوا الفيديو الثالث واللي كنتمنى ايضا يكون مفيد لكم، وكنتمنى ان يكون التفاعل منكم وتعطيونا الاسئلة ديالكم، وحنا في الخدمة ديالكم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.